السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس فصل مكونات خليط لا سيباراسيون دي كونستيتيون دان ميلونج. دونك باش يكون هذا الدرس واضح بالنسبة لكم فكما العادة خاصنا الليكسيك اللي نحفظوه باش نبقاو نفهمو اكثر، ومع المده غادي يوليو يجيوكم الدروس ساهلين. اول كلمه اللي خصنا نعرفو في هذا الدرس هي لا سيباراسيون. لا سيباراسيون كتعني فصل. لي كومبوزونت او لي كونستيتيون مكونات. لا ديكونطاسيون هي التصفيق، وكنتو درتوها في الابتدائي كنتو كتسميوها عمليه التصفيق، الان غنسميوها لا ديكونطاسيون. ايضا لا فلتراسيون كنتو درتوها وكنتو كتسميوها الترشيح. لا ديستيلاسيون هي اللي ما درتوهاش في الابتدائي واللي كتعني عمليه التقطير. الماء اللي كنحصلوا عليه من خلال عمليه التقطير كيتسمى ماء المقطر او لو ديستيلي. اول حاجه غنبداو بها هما لي ميثود دو سيباراسيون دان ميلونج هيتيروجين، عاد من بعد غادي ندوزو لي ميثود دو سيباراسيون دان ميلونج هوموجين. دونك premièrement la séparation des constituants d'un mélange hétérogène. La première méthode اللي غنشوفو هي la décontation par transvasement. غنشوفو دابا c'est quoi la décontation par transvasement وامتى كنستعملوها. لا ديكونطاسيون باغ ترانسفاسمون كنستعملوها الا كان عندنا ان ميلونج اللي متكون من ان سوليد اي ان ليكيد. غنشوفوا ان اكسبيريونس. عندنا ان ميلونج دو اي دو تير ابري اجيتاسيون، يعني كاين عندنا لو اي لا تير. لا تير يعني هي التربه، كنقدروا نقولوا لا تير ولا نقولوا لو سول. هذاك لو اي لا تير كنخلطوه مزيان. شوفوا كيفاش كيكون اللون ديالو، كيكون سي ان لو بوز يعني ماء متعكر. on attend de quelques minutes. دائما la décontation, le principe ديال la décontation يعني الأساس ديال la décontation هو laisser reposer le mélange. laisser reposer le mélange هي نخليو الميلونج يرتاح شويه. الا خليناه بضع دقائق شوفوا كيفاش كيولي ديبو دو تيغ. هذاك الرمل الدقائق الكبيره كتنزل لاسفل، ولكن كيبان لينا هنا اللون ديال الماء متعكر، باقي اللون ديال الماء بني ما كيكونش صافي. اذا لو ميلونجي او بارتيكول دو تير لو بلو فين اي لو موان دونس. هادوك الدقائق الصغيره لو بلو فين يعني الصغيره جدا، ولو موان دونس يعني اللي ما ثقيلاش كتكون خفيفه كتبقى في هذاك الماء كيبان لينا بني. هذا الا تسنينا الا درنا لا ديكونطاسيون اون كلكو مينوت. ولكن الا درنا لا ديكونطاسيون او كلكو زور ولا دي جور يعني الا خليناه عده ساعات ولا ايام راه كتكون عندنا ان ديكونطاسيون بارفي. كيكون عندنا لو ليبيد نو كونتونون بلو دو بارتيكول دو تير. شوفوا كيفاش كيولي الماء بان صافي. وهنا ديبو دو تير، هذاك الطين ودوك الحبيبات الصغيره لي بارتيكول فين اللي كانوا هنا راه صافي ترسبوا حتى هما وتوضعوا. اذا هذه هي لا ديكونطاسيون. دابا غادي نشوفوا اون اكسبيريونس ريال دو لا ديكونطاسيون. Observation et interprétation. Au repos, les constituants solides lourds يعني الثقيلة. Au repos, les constituants solides lourds se déposent lentement au fond des récipients. Le fond de récipient هو الإناء، قعر الإناء. se dépose يعني تتوضع. ما معنى تتوضع؟ كتنزل لأسفل. Au repos, les constituants solides lourds se déposent lentement au fond de récipient. On dit que ces constituants se séparent du liquide par décontation. إذا هذيك التوضع هو اللي كيتسمى لا ديكونطاسيون. كيفاش كنفصلوا الأجسام الصلبة يعني لي كور سوليد على لو، هادوك لي كور سوليد se déposent au fond de récipient. هادشي هو اللي كيتسمى لا ديكونطاسيون. Le liquide au-dessus du dépôt est un mélange hétérogène او بلس بارتيكول سوليد اون سسبونسيون. هذاك اللو اللي كيبقى الفوق راه ماشي ان ميلونج هوموجين، راه ان ميلونج هيتيروجين. واخا فصلنا عليه ديك الرمله الثقيله هبطات لتحت وهذاك الماء الفوقاني كيبان لنا صافي، ولكن كيكونوا فيه دي بارتيكول اون سسبونسيون
كيفاش اون سسبونسيون هي كيكونوا فيه شي حاجه عالقه، يعني ما كتقدرش ما كتنزلش، واخا نتسناو عده ايام كاين شي امور ما كينزلش، بحال مثلا واحد القطع صغيره ديال الاغصان، واحد الغصن صغير جدا راه اصله من الخشب او من اوراق الاشجار، راه ما يمكنش يهبط نهائيا. Conclusion. Et donc, comme conclusion, par décontation, on sépare les constituants d'un mélange hétérogène par dépôt des particules solides et lourdes au fond de récipient. إذا هادشي هو la conclusion وراها الآن ولات واضحة لكم. الآن غادي ندوزو l'autre type de décontation اللي هو la décontation avec une ampoule à décompter. Décontation avec une ampoule à décompter. إمتى كنستعملو la décontation avec une ampoule à décompter؟ هي ملي كيكون عندنا دو ليكيد نون ميسيبل. دائما غير سمعوا لا ديكونطاسيون نعرفوا باللي هذاك لو ميلونج او ليس غوبوزي لو ميلونج، خصنا نخليوه يرتاح. اذا حنا هنا عندنا دو ليكيد وغادي نخليوه يرتاح باش يتفصلوا مزيان، عاد نقدروا حنا نفصلوهم، ماشي يكون حبيبات ديال الزيت مخلطين مع الماء ونجيو حنا نبغيو نفصلوا. شكون اللي غيعاوننا؟ هي اون امبول ا ديكونتي، وغنشوفوا الان سي كوا اون امبول ا ديكونتي. Donc, dans l'expérience, pour séparer deux liquides non miscibles, on utilise la décontation avec une ampoule à décompter. Et voilà l'expérience, mélange eau plus l'huile. Voilà le montage de l'expérience. On a l'huile avec l'eau. Voilà, ce récipient-là s'appelle une ampoule à décompter. On verse le mélange dans l'ampoule à décompter. Après un certain temps, on laisse reposer le mélange jusqu'à que les deux phases solides, les deux phases seront bien séparées. إذا كنديروا هاد لو ميلونج هذا او ليسي ريبوزي لو ميلونج حتى كيبان لنا داك الزيت ما بقاش مخلط مع الماء، ولا الزيت بوحدو والماء بوحدو. ابري كنفتحوا هاد لو روبيني كينزل لينا هاد لو ليكيد اللي كاين في الاسفل. دائما لو ليكيد لو بلي دونس هو اللي كنريكوبيريو الاول. اذا هذا لو بلو دونس هو اللي كنلقاو كينزل هو الاول، لانه كيكون في الاسفل. من بعد ما غادي تنزل اخر قطره من الماء غادي نسدو هذا الروبيني ونجيبو ان نوتر بيشير ونديرو فيه لويل، وكنكونوا فصلنا بارفيتمون لو او لويل. غادي نشوفوا دابا ليكسبيريونس ريال. Conclusion, les liquides non miscibles d'un mélange hétérogène peuvent être séparés par la décontation. Le liquide le plus dense sera récupéré en première. في لو كا اللي عندنا حنا لو liquide le plus dense هو لو، داكشي علاش كنحصلوا على لو هو الاول، عاد كنحصلوا على الزيت هو الثاني. Maintenant on passe à une autre technique de séparation d'un mélange hétérogène, c'est la filtration. Donc, dans l'expérience, on fait la filtration d'un jus d'orange et de sa pulpe. Le jus d'orange naturel, اللي كنعصروا الليمون وكيكون عصرنا يعني البرتقاله، هذاك العصير اللي كنحصلوا عليه ماشي ان ميلونج هوموجين وانما هيتروجين. علاش؟ كيكونوا فيه دي بولب. هذوك لي بولب هما دوك الحبيبات الصغيره اللي كيكونوا في البرتقال. كيفاش غادي نفصلوهم؟ خصنا واحد الصفايه، هذاك الصفايه كتسمى لو فيلتر. لو فيلتر. اذا حنا هنايا اشنو غادي نديرو؟ المصفات اللي كنستعملو مره كتكون مصفات، مره كتكون توب، مره كنديرو قطن، مره كنديرو بابي فيلتر. بابي فيلتر يعني ورق الترشيح. كناخذوا لو جي دورانج افيك لو بولب، كنفيرسيوه هنا في هذا ان لونطونوار،
هذا هو لونطونوار. كيكون عندنا هنا ان بابي فلتر. ملي كنفيرسيو لو ميلونج لو بولب كيحصل هنا و لو جو دورانج كينزل. علاش؟ حيت هاد لو بابي فلتر كاينين فيه دي بتي ترو، يعني ثقوب صغيره جدا. هاد الثقوب الصغيره ما كتشافش بالعين المجرده، كتسمح للسوائل انها تدوز، ولكن لي كور سوليد الاجسام الصلبه ما كتخليهاش تدوز. مثلا الورقه اللي عندكم في الدفتر ديال الدفتر تقدروا تجربوها انكم تطويوها وديروها في واحد القمع او لونطونوار الا عندكم في الدار، وتكبوا واحد السائل، من بعد كتلقاو هذاك السائل نزل عبر الورقه، ولكن الورقه غير ممزقه، يعني راه هذيك الورقه كاينين فيها ثقوب صغيره، وهي اللي كتسمح لنا اننا نديرو لا فلتراسيون. اذا هاد لو ليكيد اللي كنحصلوا عليه هنا كيتسمى لو فلتر، وهو سي ان ميلونج هوموجين. يعني هنا الا بغيتي تعرف شنو المكونات اللي كاينين هنا ما كيبانوش لنا بلويني، اذا ما نقدروش نعرفوا شنو كاين في هاد المكونات تاع هاد العصير تاع البرتقال، ولكن هنايا كيبان لنا هاد لو بولب كنشوفوه بالعين المجرده. اذا هذا سي ان ميلونج هيتيروجين، ولكن من بعد ما كنديروا ليه لا فلتراسيون كنحصلوا على ان ميلونج هوموجين. نشوفوا دابا ليكسبيريونس. Observation et interprétation. Le papier filtre constitué de mailles qui laisse passer le jus mais retient les particules solides qu'il contient, le pulpe. Donc, le papier filtre constitué de mailles. كاينين فيه دي ماي عيون صغيرة، كاينين فيه دوك الثقوب صغيرة جدا qui laisse passer le jus. كتخلي العصير أنه يدوز mais retient les particules solides، ولكن كتحبس هادوك لي بارتيكول سوليد، الاجسام الصلبه ما كتخليهمش يدوزو كيل كونتيان، يعني ما كيخليش دوك المكونات اللي كاينين في داك العصير اللي صلبه تدوز. في هذه الحاله حنا عندنا لي كور سوليد اللي كنهضروا عليهم هما لو بولب. داكشي اللي درتها اونتر بارونتيز. لو ليكيد ريكيي اي هوموجين اون ابل لو فلتر. هذاك لو ليكيد اللي كنحصلوا عليه كيتسمى لو فلتر. دونك لا كونكلوزيون، la filtration permet de retenir sur un filtre les constituants solides d'un mélange hétérogène et d'obtenir un mélange homogène, le filtre. La filtration permet de تمكن من retenir sur un filtre les constituants solides d'un mélange. إذن هذاك لو بابي فلتر فوق منه كيبقاو لي constituants solides المكونات الصلبة d'un mélange hétérogène. et d'obtenir وكتمكننا من الحصول d'obtenir الحصول un mélange homogène، وكنحصلوا على un mélange homogène. هذاك العصير كان hétérogène وملي كنديروا ليه لا فلتراسيون كيولي homogène. وشنو كيتسمى le filtre. Maintenant on passe à la séparation des constituants d'un mélange homogène. La séparation d'un mélange homogène كتحتاج اننا نستعملوا لا ديستيلاسيون. سي كوا لا ديستيلاسيون؟ اول حاجه قبل ما كنعرفوا لا ديستيلاسيون دائما السؤال اللي كنطرحوا على التلاميذ كيفاش نفصلوا الملحه اللي دايبه في الماء على الماء. هزينا واحد الكاس من الماء ودرنا فيه ملعقه صغيره جدا من الملح، بعد التحريك يختفي الملح، ولكن كيفاش نفصلوا؟ اغلبيه التلاميذ كنقولوا اننا نقوم بتسخين الماء. نسخنوا هذاك الماء، ملي كنسخنوا هذاك الماء كيتبخر الماء كامل وكيختفي وكيشيط لينا في الكاس الملح. اذا هاد الطريقه اللي كنكونوا درنا ما كتسمىش سيباراسيون، كتسمى اننا تخلصنا من الماء وبقى لينا الملح، ولكن حنا بغينا نفصلوهم. ما معنى نفصلوهم؟ يعني نديروا لا سيباراسيون هي نحصلوا على كاس فيه الماء ونحصلوا على كاس فيه الملح، كيرجعوا لينا كما كانوا قبل ما نخلطوهم.
اذا داكشي علاش قررنا نديرو لا ديستيلاسيون اللي غادي نشوفوه هنا في ليكسبيريونس. On place l'eau salée dans le ballon de ce dispositif et on chauffe. Et voilà le montage. هنايا شنو كنديرو l'eau avec le sel يعني le mélange homogène اللي بغينا نفصلو. هنا كتكون عندنا ان بالون. هنا شنو كيوقع؟ l'eau s'évapore. L'eau s'évapore. Donc l'eau s'évapore et passe dans ce tube. ملي كيتبخر الماء كيدوز لينا في هذا لو تيوب هذا. ها هو شوفوا فين كيجي من هنا وكيبدا يقطر. كيلقى بان هذا الجدار هذا بارد وكيتكاتف وكيرجع. اذا واخا كيتبخر ولكن ما كيضيعش لينا. حنا ما كنخليوش يضيع، كتكون مقفل. المشكل اللي كيطرا هو انه كيبدا يتكاتف في الاول، من بعد كيسخن هذا الانبوب وما كيبقى كيولي يخرج لنا هنا على شكل بخار. اذا شنو هو الحل؟ كندوروا عليه انبوب اخر اللي كنعمروه بالماء، وهذا الماء خصو يبقى يتبدل باش ما يسخنش حتى هو. اذا من هنا كيكون لونطري ديالو كنعمروا هذا هنا بالماء ومن هنا كيخرج الماء. هذا الماء اللي كنعمروا من هنا راه ما كيقيسش هذا الانبوب، راه ما كيتخلطش معاه، لانه كيولي بالك بحال تيو وسطو تيو صغير وفوق منه تيو كبير. اذا كندخلوا الماء من هنا وكيبقى يعمر هذا الانبوب حتى كيوصل لهنا وكيبحال كيبدا يفيض، وكنقصوا الماء باش كيفيض بشويه. يعني هذا الماء اللي هنا كيبقى كيتبدل باستمرار، يعني ما عمره ما غيبرد، ما عمره ما غيسخن لينا، كيبقى بارد وكيضمن لينا انه كيبرد لينا هذا الانبوب. والماء اللي كيتبخر لنا من هنا كيقطر كيتكاتف وكنحصلوا هنا على لو ديستيلي. وشنا هو لو بيغ؟ هو لو اللي ما دايب فيه والو. هنا كيكون عندنا لو دايب فيه شحال من حاجه، هنايا كيولي عندنا لو ما دايب فيه والو. داكشي اللي كان دايب فيه فين بقى؟ كيبقى لينا هنا في هاد البلاصه. دابا غندوزو ليكسبيريونس غير نشوفوا لا فيديو و باش تكون واضحه اكثر. Maintenant, on passe à l'observation. L'eau salée se met à bouillir. الماء المالح اللي كان في القارورة كيبدا يغلي. البويغ كيبدا يغلي، إذا كيتحول الفابور دو. Et la vapeur d'eau s'élève. هذاك لو فابور دو كيرتفع et passe dans le réfrigérant. كيدوز في هذاك المبرد أو لو ريفريجيرون، داك الأنبوب اللي يلاه شفنا. Cette vapeur se refroidit au contact des parois froides. هذاك le vapeur se refroidit كيبرد au contact des parois froides. إذا ملي كيبرد شنو كيطرى ليه؟ se condense. إذا se condense ونحصلوا عليه في le bécher. Le liquide récupéré c'est le distillat. Ne contient pas de sel. هذاك le distillat قلنا هو الماء المقطر أو لو ديستيلي ولا لو ديستيلا. هذاك لو ديستيلا هو الماء اللي كنحصلوا عليه في النهايه ديال لا تكنيك دو ديستيلاسيون. نو كونتيان با دو سيل، ما كاين ما دايب فيه حتى شي ملح، ما دايب فيه والو. كان دايب فيه الملح وملي درنا ليه لا ديستيلاسيون كنحصلوا على ان ديستيلا اللي هو لو دوس ou bien l'eau pure. Elle reste dans le ballon. Le sel initialement dissous dans l'eau. هذاك الملح اللي كان داوب في لو بالون كيبقى فيها. Conclusion. La distillation permet de séparer les constituants d'un mélange homogène par vaporisation, puis liquéfaction de certains constituants. نمشيو الآن un petit exercice. Relier chaque méthode à 6 caractéristiques. عندنا la décantation, la filtration et la distillation. اولا غنشوفوا لي كاركتيرستيك اللي مناسبه مع لا ديكونطاسيون. عندنا نيسيسيت ان فلتر، يعني كتحتاج ضروري ان فلتر. واش لا ديكونطاسيون كنحتاجو فيها ان فلتر؟ نو. كومبورت اون ايفابوراسيون اي اون كوندونساسيون. واش لا ديكونطاسيون فيها لا فابوريزاسيون لا كوندونساسيون؟ نو. consiste à laisser au repos un mélange. Bien sûr, la décantation c'est
consiste à laisser au repos un mélange. Nécessite un chauffage. Non. Donne un mélange hétérogène. Oui, bien sûr, après la décantation, on obtient un mélange hétérogène. Maintenant, on passe à la filtration. Nécessite un filtre. Bien sûr, la filtration nécessite un filtre. Comporte une évaporation et une condensation. Non. Nécessite un chauffage. Non. On passe à la distillation. Comporte une évaporation et une condensation. Oui. Nécessite un chauffage. Bien sûr, oui. Maintenant, on passe à la deuxième exercice. L'eau dessalée peut être préparée à partir de l'eau de mer en utilisant le montage suivant. L'eau dessalée كنقولوا l'eau salée. L'eau salée هو الماء المالح. l'eau dessalée هي الماء dessalé ضد ديال صالي يعني ما بقاش مالح. إذا كنقولوا تحلية المياه أو الماء اللي جعلناه أنه ما يبقاش مالح. داكشي علاش كنفرقوا بين الماء العذب. الماء العذب يعني هو اللي كيكون اصله عذب، ولكن الماء تحليه الماء ولا الماء المحلى هو اللي كان اصلا مالح ورجعناه غير مالح. اذا لو ديسالي هو الماء الغير مالح. منين كنحصلوا عليه؟ من الماء ديال البحر بهذا لو مونتاج سويفون. دوني لو نو دو لا تكنيك اوتيليزي. اذا هاد لا تكنيك هادي شنو سميتها؟ بيان سور اذا هاد لا تكنيك le nom de technique utilisée est la distillation. Deuxièmement, précisez dans le montage où se trouve l'eau de mer. فين كاين في هذا المونتاج l'eau de mer. اذا l'eau de mer هو اللي كيكون هنا. اذا هنا فين كيكون l'eau de mer يعني كيكون هو رقم 2 يعني le numéro 2. L'eau de mer se trouve dans le numéro 2. اذا l'eau de mer se trouve dans le ballon وهو اللي numéro 2. Indique où l'eau dessalée est recueillie. هنا فين كنحصلوا على لو ديسالي. دابا لو ديسالي فين كنحصلوا عليه؟ هنا كاين عندنا لو دو مير كيوقع عليه ليفابوراسيون après la condensation et on obtient l'eau dessalée. Donc on peut recueillir l'eau dessalée dans cette herlaine. Le numéro de l'eau dessalée c'est le numéro 8. Troisièmement, l'eau dessalée est recueillie dans l'herlaine, c'est-à-dire numéro 8. Donnez un autre nom pour l'eau dessalée en rapport avec la technique utilisée. l'eau اللي كنحصلوا عليه هنا شنو كنسميوه في العاده؟ هاد لا تكنيك كامله سميتها لا ديستيلاسيون، وهاد اللي هنا سميتو لو ديستيلي ولا لو ديستيلا. اذا عندك الحق تختار ما بين هاد جوج اسماء، لو ديستيلي ولا لو ديستيلا. اذا هنا كيسميوه لو ديسالي، ولكن حنا في لا تكنيك غادي نسميوه إما لو ديستيلي ولا لو ديستيلا. هو لا ريبونس ديال نيميرو 4 لو ديستيلي.